السلام عليكم، تحية طيبة. اليوم إن شاء الله سنفتتح الدورة الثانية من دروس اللغة الفرنسية بالسلك الإعدادي. سنبدأ إن شاء الله لكي نربح الوقت ويتم الاستعداد في وقت متسع. الموضوع الذي سنكون بصدده إن شاء الله طيلة هذه الدورة هو موضوع يتعلق بالقصة القصيرة أو ما يسمى لا نوفيل. La nouvelle في تعريفها c'est un genre littéraire narratif. La nouvelle est un genre littéraire narratif. القصة القصيرة هو جنس أدبي حكائي أو سردي. هذا تعريف بسيط جدا. وعندما نقول جنس أدبي فنتحدث عن مجموعة من الأجناس الأدبية. Les genres littéraires alors sont nombreux. كثيرة هي الأجناس أو عديدة هي الأجناس الأدبية. نذكرها باختصار فقط كثقافة عامة لأن لا يمكننا أن ندرسها كلها في هذه الدورة. فنتحدث عن الأجناس الشعرية لا بويزي وغيرها. نتحدث عن الأجناس السردية وهنا ستلاحظون ستتواجد لا نوفيل أو القصة القصيرة توجد في لو جونغ ناراتيف. وسنتحدث أيضا عن لو جونغ تياترال. إذن هناك لو جونغ بويتيك. من بين لي سو جونغ on trouve le poème, la fable, l'ode. اللي تنعرفو كتير هو لو poème النص الشعري. Et aussi on connaît la fable. Pour le genre théâtral, bien sûr, les sous-genres, on parle de la comédie, la tragédie, le drame. Le genre narratif, le roman, riwaya, l'autobiographie, la biographie. Et vous voyez que dans ce genre, le genre narratif, se trouve la nouvelle. إذن هنا نتحدث عن الدورة الثانية. نتحدث في لو جونغ ناراتيف يعني النوع أو الجنس السردي الذي توجد في ضمنه لا نوفيل أو القصة القصيرة. لو جونغ بويتيك كمعرفة فقط نعرف هذه الأجناس ولكن سنركز على لا nouvelle qui se trouve dans le genre narratif. Bien sûr à côté du roman et à côté de l'autobiographie et à côté de d'autres sous-genres. بعض الكلمات التي يجب الاحتفاظ بها مثلا لو جونغ ليتيرير جنس أدبي، ناراتيف معناه حكائي أو سردي، بويتيك شعري، تياترال مسرحي، نوفيل قصة قصيرة. طبعا عندما نتحدث عن القصة القصيرة يندرج تحتها مجموعة من الأجناس الصغيرة. Les sous-genres de la nouvelle, نجد le sous-genre réaliste. Il vient de la réalité. يأتي من الواقع. Réaliste, ça veut dire واقعي. هذا الجنس الصغير من جنس القصة القصيرة se fonde sur la réalité. يرتكز على الواقع. يتميز بوجود شخصيات ليست كثيرة, peu de personnages caractérisés, et aussi l'événement se déroule dans un cadre spatio-temporel très délimité. Le cadre spatio-temporel المكان والزمن محددان. وأيضا cette nouvelle réaliste est centrée sur un fragment de la vie. واقعة من الحياة لأننا نتحدث عن الواقعية la réalité. الواقع la réalité. Et cette nouvelle s'appelle la nouvelle réaliste. إذن هذه بصفة عامة ترتكز على الواقع وضد الواقع والخيال. لهذا نجد أيضا لا نوفيل فانتاستيك العجائبية القصة القصيرة العجائبية.
il relate des événements étranges, irrationnels et réels. يعني تنقل لنا أحداثا غريبة غير عقلية وغير واقعية، إذا مبنية على الخيال. وأيضا les personnages et les lieux et les événements sont ou bien appartiennent à la fiction. الأشخاص أو الشخصيات والأماكن والأحداث كلها تندرج ضمن الخيال. فمن بين الشخصيات مثلا نجد لي فامبير، مصاص الدماء. مصاص الدماء هو شخصية غير واقعية. لي سبيكتر، الأشباح. الأماكن لي لابيرانت. لابيرانت سيفيدير المتاهة. المتاهات هي أماكن غريبة تحدث فيها أحداث خيالية. بالنسبة للأحداث ترتكز هذه القصة القصيرة على الأحلام، لي غيف، et aussi l'apparition des anges، ظهور يعني الشخصيات الغريبة الغير حقيقية والغير واقعية. إذن باختصار هناك لا نوفيل رياليست، لا نوفيل فانتاستيك. سي دو سو جونغ ماشي هما الموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا هو لا نوفيل بوليسيير ou bien le sous-genre policier، يعني القصة القصيرة البوليسية. القصة القصيرة البوليسية من خصائصها la présence d'une énigme à résoudre. يعني دائما عندما نتحدث عن القصة البوليسية نتحدث عن لغز مرتبط بسرقة، فول، أو بقتل، أو بحدث من الأحداث البوليسية التي تعرفون. ثم أيضا il attire le lecteur par son suspense. La nouvelle attire le lecteur. قارئ هذه القصة القصيرة دائما يجد نفسه مرتبطا بالأحداث، لأن فيها ما يشده إلى القصة. دائما يحاول الشخص أن يعرف نهاية القصة. Le suspense. ثم النقطة الثالثة l'enquête est menée par le détective ou l'inspecteur arrive à des résultats inattendus. دائما عندما نتحدث عن القصة البوليسية هناك يعني أشخاص يقومون بالبحث لإيجاد حل لهذا اللغز، وهؤلاء الأشخاص مثلا الذين يقومون بهذه البحث لونكيت يصلون في الغالب إلى نتائج غير متوقعة. إذن يعتقدون مثلا بأن المجرم شخص ما، فإذا بهم يجدون مجرما آخر. إذن هذه أو هذا النوع لا نوفيل بوليسير هو موضوع هذه الدورة، لهذا يعني فهو يوجد في الصورة بشكل مختلف. لا ستركتور دو لا نوفيل بوليسير. الآن نريد أن نفهم وأن نكتب قصة يعني قصيرة بوليسية. تشاهدون هذا الباحث، سيت انسبكتور. دائما نبدأها ب لو شيما ناراتيف. لو شيما ناراتيف أو السرد. لو شيما ناراتيف، الخطاط السردية. تبدأ ب l'état initial، l'événement perturbateur، les péripéties ou bien les péripéties، la résolution، ثم la situation finale. إذن هذه هي بنية القصة القصيرة بصفة عامة، والقصة البوليسية بصفة خاصة. l'état initial الحالة البدئية، l'événement perturbateur الحدث والعقدة، les péripéties الأحداث الفرعية، la résolution هو الحل، la situation finale هي الوضعية النهائية. ويمكن أن نختزلها في 3 محطات أساسية. قبل البحث avant l'enquête on parle de l'énigme، اللغز، يعني حادثة قتل أو حادثة سرقة أو حادثة يعني حادث يستدعي بحثا بوليسيا. ثم بعد البحث نصل إلى النتيجة وهي القبض على المجرم. إذن نحتفظ فقط بهذه الكلمات بصفة عامة، وإن شاء الله في الدروس المقبلة سنحاول أن نتحدث عنها بمزيد من التفصيل. لا تنسوا يعني هذه الخطط لأنها مهمة وهي التي تعطينا الدروس المقبلة. وحاولوا كما العادة أن تنخرطوا في القناة وأن تخبروا بها أصدقائكم ليتم الاستعداد
مبكرا للامتحان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Preview.